الله يقول ومن يؤمن بالله شف يهدي قلبه. قال ابن مسعود هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم. قال الله ومن يؤمن بالله يهدأ قلبه. يا محمد أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. نظرتم أيها الأحبة كيف إذا نزل اليقين قلبك وملأ فؤادك وطار صدرك إلى ربك كيف تكون مصائب الدنيا أمام ناظريك كأنما هي بخار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم املأ قلوبنا بخشيتك وحبك وتعظيمك ورجائك.